سورة الناس مكية. سورة الناس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل قل أعوذ أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس برب الناس. قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس. ملك الناس ملك الناس. إله الناس إله الناس. من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس. الذي الذي يوسوس يوسوس في في الذي يوسوس في الذي يوسوس في صدور الناس صدور الناس من الجنة من الجنة والناس والناس. من الجنة والناس